أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج وأتموا الحج हाथ नहीं करके حج حج والعمرة والعمرة لله لله وأتموا الحج والعمرة لله وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فإن أحصرتم فما استيسر فما استيسر من الهدي من الهدي अब वक़फ़ करेंगे من الهدي من الهدي فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي من الهدي من الهدي ولا تحلقوا ولا تحلقوا رؤوسكم رؤوسكم वाव को लंबा करना है رؤوسكم رؤوسكم ولا تحلقوا رؤوسكم ولا تحلقوا رؤوسكم حتى حتى يبلغ الهدي يبلغ الهدي محله अब वक़फ़ करना है محله ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا را बारीक बनिए मरीضا मरी रा बारीक पढ़ो ना أو به أذى من رأسه من رأسه ففدية من صيام من صيام
من صيام من صيام أو صدقة أو صدقة أو نسك أو نسك apa kaf kana أو نسك أو نسك فإذا فإذا أمنتم أمنتم فمن تمتع فمن تمتع بالعمرة بالعمرة إلى الحج إلى الحج فما استيسر فما استيسر من الهدي من الهدي apa kaf kana من الهدي من الهدي فمن لم يجد فمن لم يجد فصيام فصيام ثلاثة ثلاثة أيام أيام ثلاثة أيام ثلاثة أيام في الحج في الحج وسبعة وسبعة إذا رجعتم إذا رجعتم تلك تلك عشرة عشرة كاملة كاملة تلك عشرة كاملة تلك عشرة كاملة ذلك ذلك لمن لم يكن لمن لم يكن أهله أهله حاضر المسجد الحرام حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واتقوا الله واعلموا واتقوا الله واعلموا واتقوا الله واعلموا أن الله أن الله شديد العقاب شديد العقاب واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب واعلموا واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب